مشكلتي ابو مي RO. Oh my God، انت شايف بمنطقتنا ساعة ب8 الصبح، من 8 يفوت مي RO، مي RO، دبة ب500، مي RO، مي RO. هاي ساعة ب8، ورا 5 دقائق يجي ابو الغاز، تي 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 تي. ورا ربع ساعة: شعر بنات، شعر بنات، ابو النفاخ، شعر بنات، شعر بنات، شعر بنات، ابو النفاخ، شعر بنات. عبالك خلصت؟ لا، تجيك سيارة: يلا طماطة بوتيتة، بوتيتة، ركز، مو بوتيتة، بوتيتة، يلا طماطة بوتيتة، خيار، بصل، باذنجان، كرافس. عبالك خلصت؟ لا، تجيك سيارة وراها ثانية: خس خس، 4 بألف، خس خس. حرفيا ما قاعد اكذب عليكم، بنفس هذا ال design يحجون: خس خس، 4 بألف، خس خس. عبالك خلصت؟ لا، ورا ربع ساعة يجيك هذا الثاني: بطايق، بطايق نفط، بطايق، بطايق. عبالك خلصت؟ لا، يجيك هذا الثالث اللي عنده طباخات، غسالات، فافونات للبيع. ايش يجرها؟ إن عنده طباخات، غسالات، مجمدات للبيع.